سلام، انا غازي عيدودي كالعادة. عندي برشا حاجات جديدة نحب نقولها لكم. Bon، الحاجة الأولى بخصوص جمعيتي، الجمعية c'est bon، معناتها كل شيء officiel، بالاوراق تبعثوا، ان شاء الله معناتها على قريب معناتها نعملوا l'opening day نتاعها. المفيد، الجمعية باش تكون اسمها l'AJCC، هي l'abréviation نتاع l'association des jeunes créatifs et conscients، اللي هي بالعربي جمعية الشباب المبدع والواعي. مبدع معناتها côté culturel، وواعي côté خيرية، خاطر نحنا جمعية هي mixte بينات الثقافة وبينات نخدمو بها الخيرية. باهي، الحاجة الثانية، إن شاء الله نحب نقول في ال page officielle نتاعنا نتاع الجمعية، اللي من بعديك إن شاء الله تكون حاضرة كيف كيف، ما باش تلقاو formulaire. العباد اللي كلموني يحبوا يدخلوا في الجمعية، تحط nom، prénom، العمر، علاش تحب تدخل في الجمعية، معناتها باش تنجم تفيدنا، disponibilité، معناتها وقتاش تبدا ديما disponible، لا معناتها وقت اللي نكلموك est-ce que نلقاوك ولا. باهي، الهيئة المديرة باش تكون تتكون من أربع أعضاء توا: أنا président، إيناس عقربي vice-présidente، وغسان تايب secrétaire général، وأميرة بناني trésorière، أمينة مال. عندنا هيئة شرفية باش تكون من أساتذة ومحامين. عندنا زاد sept teams، إن شاء الله نذكروهم في الأيامات القادمة، كل team معناتها يتلاقي في خدمته. Bon، أنا واحد من الناس نوعدكم جمعية حلوة ياسر، قوية ياسر، معناتها bon باش نحاولوا نعاونوا الشباب اللي في رادس، اللي موهوب واللي عنده موهبة لكن ما لقاش وين، معناتها وين يمشي يغني par exemple، ولا وين يمشي يصور وكل شيء. باش نعملوا des événements ان شاء الله. نوعدكم برشا حاجات ان شاء الله. به، هذا بخصوص الجمعية. الحاجة الثانية بخصوص court métrage الثاني نتاعي انا. السيناريو déjà بديت نكتب فيه وقريب يكمل هو. صار ان شاء الله الجمعة ذي ولا اول الجمعة الجاية باش يكون فما casting اخر في دار الشباب normalement، مازلنا ما تاكدناش اما اكيد. معناتها نحب العباد اللي جاوا المرة اللي فات يجيو المرة ذي زاد كيف كيف، نحب العباد اللي ما جاش زاد المرة اللي فات يجيو يجربوا حظهم، علاش لا؟ نوعدكم بحاجة خير من ال court métrage الاول، وان شاء الله معناتها تجيو تفرجوا فيه وتجيو لل casting ساعة قبل، وبعدك تجيو تفرجوا فيه ان شاء الله. Merci beaucoup و bon نستناوكم ان شاء الله، و bye bye، صباح على خير.